اليوم جبت لكم وصفه جديده، كريب عالي في البروتين، صحي، صالح للريجيم ولانقاص الوزن. ممكن تاكليه بضمير مرتاح، وتقريبا كاع المقادير ديالو سهلة انها تلقايها في الدار صراحة وصحي. السلام عليكم. اليوم غنديرو كريب صحي اللي بلا دقيق وكيوجد بسرعه. كنديرو هادو هما المقادير اللي عندنا. كندير فيه انا 4 البيضات. كنبدا بدوك 4 البيضات، كنشدهم، كنديرهم، كنبدا نطرب فيهم بهاد ال mixeur. صافي، كنبقى نطلع فيهم حتى كيعطيو الرغوه. من الافضل تطربوهم مزيان باش ما تبقاش ديك الزفوريه ديال البيض. البيض كل ما طربتيه مزيان ما كتبقاش ديك الزفوريه. صافي، كتبقاي تطربي مزيان مزيان حتى كتطلعي ديك الرغوه هكا. صافي، يعني كتخدميه مزيان. وهاد الكريب يعني بالنسبة للناس اللي دايرين ريجيم اولا شي حاجة صحية راه مزيان ليهم. هنا كنزيد ماء معدني غازي، يعني والماس، تقريبا كاس، هاد الكاس درتو كامل. صافي، وكنبقى نخلط، يعني كنستمر في التخلاط. بالنسبة لي هاد الوصفة يعني صحية كما قلت لكم، الناس اللي دايرين ريجيم اولا بغا يتبعوا شي حمية اولا بغا ينقصوا الوزن راه احسن حاجه. هنا درت اللوز اللي طحنته، تقريبا كاس ديال اللوز مطحون، وكاوكاو حتى هو تقريبا كاس ديال الكاوكاو مطحون. صافي، وبقيت كنخلط. وبالنسبة للخليط خصو يكون شوية ثقيل. مثلا الا بان لك خفيف زيدي هكا اللوز. انا زدت شوية اللوز. من بعد زدت نكهة ال vanille وقبسات الملح. صافي، واستمريت في التخلاط، بقيت كنخلط. صافي، ولاحظت انها كطلع ديك الرغوه، ولكن من بعد راه ما كتبقاش. ملي كتبقاي كتخليه يرتاح راه ما كتبقاش. صافي، هنايا خليته ارتاح ومن بعد بان ليا خفيف. ملي بان ليا خفيف اشنو درت؟ طحنت بذور الشيا معلقه كبيرة وزدتها وخليته ارتاح واحد 5 دقائق. وديك بذور الشيا اللي كتعطي ديك القوام العاقد. وهنا بديت كندير فيه في المقله، حطيت اول وحده. صافي، سرحتها مزيان هي باش ما يلصقش لكم. هو صراحة ماشي بحال الكريب العادي، كما قلت خصو ما يطيبش بالطريقة ديال الكريب العادي، خصو بشوية عليه وتهزيه بشوية وتحركيه بشوية وتخليه حتى يطيب مزيان، داكشي باش كيجي كما يتفرتتش ليك. وهو هنايا النتيجة النهائيه. انا زوقت بداكشي اللي عندي، chocolat noir يعني صحي 85%، confiture بلا سكر راني حاطه في القناه، كيجي هو واعر وعاقد، وزبده الفول السوداني. هذا ممكن تاكليه بدون تأنيب ضمير يعني ومشبع. انا راه ما قدرتش نكملهم، يعني كليت غير شي حاجة فيهم، ما قدرتش نكملهم. يعني كيشبعك مزيان وكيعطيك واحد الفترة طويلة ديال الشبع، لان فيه الالياف، فيه البروتين، شبع البروتين، يعني صحي 100%. كنتمنى نتوما تجربوه وما نحرموش راسنا من شي حاجه، واخا حنا دايرين ريجيم يعني ناكلو عادي. ممكن نجربوا بزاف الوصفات اللي بحال الوصفات العاديين. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا.